المغشوش. نعم. كاين المصور. Oui. المصور c'est un entier. Oui. هذا un demi مصور. Oui. ياك المصور كيكون en entier. Et on l'appelle الكاشوش، الكاشوش juste، الكاشوش juste la poitrine. Oui. Les côtes. Les gigots là. نعم. Les côtes و الكتف. كيخلخلوهم، tiens le mot correct، يخلخلوهم باش يحيدوا الكتف، العظم. العظم. نعم. الريش.